اهلا شباب بنات، رجعت لكم في فيديو جديد. اتمنى تحطون لايك وتشتركون بالقناة، واتمنى تعجبكم السلسلة هاي الاسطورية، وخليكم مع المقطع و let's go. طبعا يا شباب، طبعا اشكركم شباب على ال10 مشتركين، اشكركم جدا هواية، لان اني القناة جديد وبعد يعني نكمل حلمنا اللي هو 10 مليون، نكمل ونكمل ونكمل، شي اكيد نكمل يا شباب. وشوفوا لي السيرفر كلش اتطور، هاي اصلا كان بي السيرفر بس هذا بيتي، بس بيتي. وشوفوا خليجي كرافت تطور، اسطورة صار. let's go. طبعا هذا البيت ما ادري من مسوي هذا، من مسوي، ما ادري. وهذا العراق الاسطوري، اللي هو هذا العراق الاسطورة والبلد الاسطوري. طبعا آلة التطوير هاي. طبعا شباب، جانا تعليق من اخونا احمد، هندخله بغرفة الاساطير. let's go يا شباب. اول شي نجيب diamond. جانا تعليق من اخونا احمد. اخونا احمد طبعا نجيب هذا نحطه، ونجي هنا الآلة نكتب طبعا جانا من اخونا احمد، ونحط بغرفة الاساطير، حطينا اللي هو الاسم احمد. والله اسمك اسطورة يا احمد، واكيد كتبوا له بالتعليقات شحط من اسامي بعد عشان الله على قد غرفة الاساطير حطيت اجا بيها اسم اللي هو احمد. انا اغطيها لو واحد يشوفها، ما بقى لا تشوفين لا تشوفين. يلا let's go let's go. طبعا هذا كهف. وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى عجبكم هذا الفيديو واستمتعتوا بالفيديو هذا الاسطوري. لا تنسونا باللايك والاشتراك، و bye bye. نرجع لكم الثاني فيديو، لا تنسون باللايك والاشتراك، و bye bye.